كنت دوما أتجول في هناء مثل بلبل، كنت ألهو في رخاء حول ورد أو قرنفل، كنت أمتص رحيقا صافيا عذبا معسل، لم أكن أشعر يوما بدوار قرب جدول، غير أن الآن كل شيء قد تغير، فبدا الماء النقي شاحب اللون معكر، وكذا الزهر الشذي لونه السحري أدبر، ورحيق الآس أمسى طعمه لمثل حنظل. أنقذوني يا صغار أبعدوا عني القذارة، وانشروا البستان عطرا وارفعوا تاج النضارة، واسلكوا درب النظافة فهي عنوان الحضارة، حققوا روح التآخي كي يكون العيش أفضل.